هلا انتو ما رح تتطلقوا ما هيك؟ شو هالحكي ابني؟ حبيبي ليش هيك عم تقول؟ بالم اليوم قالت لي ابوها وامها رح يتطلقوا. قلتي لها؟ لا. انت حكيت لها شي حبيبي؟ بنوب ما قلت لها شي. طاهر انت امشي، انا بحاكيها. طيب يلا حبيبي. هات عطيني ايدك.